نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وأزواجا خيرا من أزواجهم. اللهم أدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم أنت ربهم وأنت خلقتهم وأنت هديتهم إلى الإسلام وأنت قبلت روحهم وأنت أعلم بسرهم وعلانيتهم. جئنا شفاء فاغفر لهم. اللهم إن عبادك كانوا يشهدوا أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك ويشهدوا أن محمدا عبدك ورسولك، تخلوا من الدنيا وأهلها، أصبحوا فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابهم. إن كانوا زاكين فذكهم وإن كانوا مخطئين فاغفر لهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم إنهم في ذمتك وحبل جوارك فقهم من فتنة القبر وعذاب النار. أنت أهل الحق والوفاء فاغفر لهم إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعلهم حفرة من حفر النار. اللهم ألبسهم لباس الجنة. اللهم افرش لهم فراش الجنة. اللهم افتح لهم بابا إلى الجنة. اللهم برد مسجاهم. اللهم نور لهم مرقدهم. اللهم وسع مدخلهم. اللهم إنك أنت أرحم من أمهاتهم فارحمهم يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم ما قدموا وما أخروا وما أسرروا وما أعلنوا. اللهم اغفر لهم من خطئهم وعمدهم وجدهم وهزلهم وإسرافهم في أمرهم وما أنت أعلم به منهم. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تضلنا بعدهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.